السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في تتمة الدرس رقم 23. كما كتشوفوا هذا قدامنا طابلو ديال كونسوماسيون الكتريك ديال دي زابارتمون من 1 حتى ل 8. كل ابارتمون خدينا لونسيان اندكس و نوفو اندكس. بغينا نحسبوا لا كونسوماسيون لو بري اور تاكس لو نيت بيي. نحسبوا لا كونسوماسيون دونك كنديرو ايكال كنشدو لو نوفو اندكس موا لونسيان اندكس اونتري et puis on recopie le résultat vers le bas. بينا نحسبوا لو بري اور تاكس. عندنا لي ترونش قال لك la première tranche se trouve entre 0 et 30 avec un prix unitaire de 2 dirhams. يعني إلا كانت لابارتمون استهلكات واحد يعني دي كيلوات entre 0 et 30 راه كنضربوا الكونسوماسيون ديالها فوا 2. إلا استهلكات بين 30 و 50 يعني كنضربوا فوا 4.5. إلا استهلكات أكثر من 50 كيلوات كنضربوا فوا 7. هنايا كنخدمو بلا فونكسيون سي مباشرة كنجيبو سي اوكي. كنقول إلا كانت لا كونسوماسيون صغر من أو تساوي 30 يعني في لا ترونش 1 كناخدو لا كونسوماسيون ديالنا كنضربو فوا 2 دراهم مباشرة وكنمشيو نجيبو نكليكو فالور صفر ونجيبو سي أخرى باش نديرو الكونديسيون أخرى اللي هي لا ترونش 2. كنقول ليه إلا كانت كونسوماسيون انفيريور أو إيكال 50 اللي هي في لا ترونش 2 هاد الحالة خصني نجيب لا بروميير ترونش بعدا نحطها اللي هي 30. شحال فاش كنضربو لا بروميير ترونش كنضربوها فوا 2 كنسد لا بارونتيز عاد زائد تنحل لا بارونتيز زائد اش زائد لا كونسوماسيون ديالنا ناقص 30 اللي حطينا دروك عاد تنميلتيبليو دوزيام ترونش فوا 4.5. سينو الا كان العكس يعني الا كانت لا كونسوماسيون كبر من 50 في هاد الحالة كنجيبو ترونش 1 اللي هي 30 فوا 2 زائد ترونش 2 اللي هي 20. علاش 20 حيت ديجا عندنا 30 هنايا اللي هي ديال البروميير ترونش. باش نوصلو للدوزيام ترونش تنزيدو 20 هي 50. دونك هاد الا وصلنا للدوزيام ترونش تنملتيبليو ب 4.5 تنسد لا بارونتيز عاد زائد تحل لا بارونتيز تنشدو لا كونسوماسيون ناقص عندنا 20 و 30 هي 50 كنحطوها هنا عاد تنسدو لا بارونتيز عاد تنملتيبلي فوا 7 اللي هو لو بري يونيتير ديال التروزيام ترونش بي تنديرو اوكي. من بعد تنغوبي لا فورميل فيغ لو با هكذا كنكون كنحصلو على سكون ابي لو بري اور تاكس. بالنسبه لو نيت ابيي عندنا لا تي في 20% يعني غادي نديرو ايكال كنشدو لو بري اور تاكس فوا 20% فوا 20%. اش كيعطيني هاد لو بري اور تاكس فوا 20% كيعطيني لو مونطون ديال لا تي في. عاد كندير بليس لو بري اور تاكس نفسو يعني بليس او 13 نفسو نيت اونتري. هكذا كنكونو كنحصلو على سكون ابي لو نيت ابيي. كنغوكوبي لو فورميل فيغ لو با. اش كيبقى لي سكون ابل التوتال جينيرال. التوتال جينيرال باش نحسبو كنديرو جيست لا سوم كنكليكي كندير لا سوم هكذا كنكون حسبنا توتال جينيرال. باقي توتال ترونش 1 توتال ترونش 1 بلس ترونش 2 توتال ترونش 3. هاد التوتال ديال لي ترونش كيفاش كنديرها باش نحسبها. دونك غادي نشوفوها دروك. دونك عندنا كي قلنا هنايا هذا توتال جينيرال توتال جينيرال. عندنا هنايا توتال ترونش 1 هنا توتال ترونش 1 بلس ترونش 2 هنا توتال ترونش 3. فوالا بطبيعة الحال راه كنردو البال باش حتى لا بريزونطاسيون تكون بحال كيفاش كنحسبو هاد توتال ترونش 1 توتال ترونش 2 1 بلس 2 توتال ترونش 3.
كنحسبوها بواحد لا فونكسيون كتسمى لا فونكسيون سومسي. قالك كالكيلي توتال جينيرال حسبناه tranche 1 tranche 2 tranche 3 utiliser la fonction SOMSI. On évalue les critères suivants. La tranche 1 est inférieure ou égale à 30. La tranche 2 inférieure ou égale à 50. La tranche 3 supérieure à 50. Donc on va la fonction qui s'appelle fonction SOMSI. On S SOMSI. Donc la plage de données, le critère, طبيعة الحال هنايا لا بلاج دو دوني ديالنا اللي كيقلب فيها على لي سوم هي هادي. لو كريتير هو يعني ترونش 1 اللي هي انفيريور او ايغال 30 انفيريور او ايغال 30. دونك سون بلاج voilà. Donc pardon, donc بالنسبة لهاد لا بلاج هادي كيدير فيها لا كونسوماسيون، يعني كيشوف لي كونسوماسيون. هنايا لو كريتير هو هداك. بالنسبة للسون بلاج كندير ليه هاد لونيتي بيي اونتري فوالا. بالنسبة ل tranche 1 plus tranche 2 donc toujours SOMSI نديرو لي ديرني ريتيليزي فوالا. كنقول ليه في لا بلاج دو دوني تعطيه لا بلاج ديال لا كونسوماسيون. في لو كريتير هي كريتير ديال انفيريور او ايغال 50 اللي هو tranche 1 plus 2 يعني دوزيام tranche. لا سون بلاج غنعطيه الكولون ديال نيتا بي اونتري. بالنسبة ل tranche 3 دونك غنجيبو نيت SOMSI. لا بلاج دو دوني توجور هي لا كونسوماسيون. لو كريتير هنا supérieur à 50 و لا بلاج دوني هي هاد لو نيت ابيي اونتري. هكذا كنكونوا يعني سالينا الجواب على ليكزيرسيس 23. نتمنى انكم استفدتوا معي شي شويه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.